السلام عليكم. عاوتاني الفيديو لا سويت، ما غاديش نقول النيميرو. كنوجه واحد التحيه خويا مبارك. لا صوفيات راكم مجرم صاحبي، والله العظيم. انا الا قلت مجرم راه ماشي داك المجرم الاخر، لا المجرم ديالنا حنا، المجرمين ديالنا. تحياتي ليك، كتعجبني ديك الجنود ملي كتقولها، والله العظيم الا كتفرحني ملي كتقول تحيه للجنود، وحق الله العظيم. لا كنفتخر بيك، ماشي كنفتخر بيك بحكم راه انا صاحبي راه كنت عسكري، راه ماشي عايده ليا من العسكر. يلا خويا تحياتي سي مبارك. وملي غنفكر خويا عيوش من هنا حتى الاسا، مرحبا بك في بلادك. راك شتك درتي لي واحد الدوره في الدار البيضاء، وبنتي لي كنتي عيانه خويا، والله يحسن العوان. حنا كنعرفوا هذا الشيء، كنعرفوه. الله يشافي الجميع اخوتي. خويا بريش سي علي، خويا هضرتي على بانه داروك داك السحر الاسود كيتعالج. اخويا شوف، هذاك السحر الاسود انا غنقول لك من هنا، راك صحراوي، راك صحراوي، وانا عارف صحراوه فيهم هذا السحر. انا عرفت صحراوه فيهم هذا السحر، دوك الصحراوه الغدادير. في الضربه ديال قلت التزمور، فاش حررنا قلت التزمور في 82 83 كان عندنا حنا الجفاف. هذاك العام كنا حررنا في قلت التزمور. انا ديك الساعه كنت في العيون، وعرفناهم كيفاش كيخدموا في المطار. لان الطياره ملي كانت كتبغي تطلع اخوتي، راه شوفوا راه هادشي راه معروف، الطياره ملي كانت كتبغي تطلع تمشي دير لوبيراسيون كيوقع شي حاجه، ديما كتوقع شي حاجه. هادشي ما نهضروش عليه. الله يشافيك اخويا علي، الله يشافيك، وراني متبعك وراك عزيز. ومن بعد راه فين ما غنفكر شي واحد، لان انا الخوت كاع اللي كيدافعوا على القضيه الوطنيه راهم كيعجبوني وراني متبعهم، لانه الغربال باش نعرف اعداء الوطن في الداخل وفي الخارج. هذا بالزمني مفروض عليا باش نعرف هكذا. 30 مليون اللي صيفطات فرنسا، كريه ديال شهر هنا، كريه. واخا الاخوان سي طريق والاصدقاء قال لك حقا قيمه سكنه في السكن الاقتصادي. انا كنقول ديما، انا كنعارضكم ديما. لا اشهر ديال الكرا، شهر سيدي هذا لحقتاش ما غاديش نقول السميه ديال فين انا، لحقتاش انا خفت من هذاك الاخر اللي هو عبد المجيد سبحنا الله. قال لك هو غادي يجيبوا، هو ديما غاديين باقيين ما وصلوش، غادي يجيبوا. قال لك واحد شي بياس اللي غادي يبقى يرصدنا حنا الناس كيديروا هادشي ديال هكا، ديال التحرميات ديال هاد التصوار. غادي قال لك يبقى يرصدهم، وغادي يبقى ما عرفت شنو يدير بهم. وما عرفت والله ما فهمت اش باغي يدير، ما فهمتش. قال لك باش يشد ناقه او دخل المغرب هكاك. قال لك حقا شدوا واحد كان غادي يهرب للمغرب وغادي يدخل وغادي يقول لهم انا حقا انا راني من الماك ولا ما عرفت الماك. انا كنعرف على الماك، واحد الارم اخوتي، واحد السلاح سميتو الماك. ما كيعرفوش الناس، ما كيعرفوش السلاح. دابا غنوليو نصاوبوا السلاح، من حقنا نقولوا السلاح، حقنا، عندنا الحق. قال لك غادي نبداو يصاوبوا هذاك السلاح، وهذاك الماك كان غادي يدخل وغادي يدخل مع الحدود. ما عرفتش ياك الحدود مسدوده، ياك الدراجي الطعارجي، ياك الحدود مسدوده وما غاداش تحل. صافي مزيان هكاك. فاش الحدود مسدوده هو غادي يجي زعما عند العسكر وغادي يقول لهم انا من الماك وانا راني هربان في السياسه وغادي ندخل المغرب، وغادي يقول لي تعالى يلا هكا هاد هو دير لك تجي للبحر نعطيوك هذا دير به جيت سكي، دير شويه جيت سكي وتسارى مع راسك وخذ واحد الفيلا تتبجنا بالبحر ومزيان ملي عرفتي. صافي يلا حنا مقيود نبيل. واش شي الفاني اش دار فيكم؟ واش مقريحه شي الغبره؟ شي علاش الاطباء كيقول لك التخدير راه مضر لصحتكم على هادشي. ماشي غتبدا تكحوب ولا غتبدا لا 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 لا، غادي تولي ماشي تا الزهايمر كتنسى، هذاك كتفكر المستقبل. قال لك غادي نجيبو، ديتو كتسعى هو صاحبي.
حشومه اش كتبينوا للشعب بانه راه ما بقاتش فايت سالات كملات خوات بقى شويه جبدوا عاوتاني داك برامل عاودوا بيعوا. خوتي نكتفيو بهذا القدر. عييت كيما عيا الشنقريحه وعبد المجيد. راه ديما حنا هنا في البحر حتى يسالي البحر. نبغى الشنقريحه وداك مجلس الامن الاعلى تتجمعوا الله يغبر لكم الثقافه تتجمعوا علينا حنا. راه جات كوريا البارح سير تبارو جات كوريا ناري قوتها. عرفتي ملي جات كوريا صافي انا كنت كنتمنى تجي هاد كوريا هادي حقاش كانت جات واحد الوقت ومشات دابا هي رجعت. السلام عليكم. عبد المجيد عبد المجيد صافي يلا سير في حالك. يلا سير يلا سير.